زمان بخاطري مكان يسوي الاكل الكويتي الاصلي، يعني مثل شغل وطباخ البيت. فاليوم تجربتي جابت راسي عند الربوع الطيبيني. شغلهم خنين ومميز، مكبوس الدياي لذيذ والدياية محمشة من برا طرية من داخل، واكيد مع المعبوج والمرقة احلى. يا اخي حتى مرقتهم غير زقرت. ومكبوس اللحم يا اللحم شيء فاخر، واللحم ترف وذايب. شوف شوف شلون ذايب، والطعم كله على بعضه قوي. كل اكسسوارات الاكل مع الطلب، يعني اطلب وانت مطمن. والمربيان لا تقول لي ولا اقول لك، هذا اللي صج بخاطري من زمان. الطعم، النكهة، حجم الربيانة، كل شغلهم fresh ومتميزين بصواني العزايم واليمعات، وعندهم توصيل. هذا المرقوق جبار وما يحتاج كلام، واعتقد عليه طلب زايد من قوته، فقلت لازم اجربه. عموما الربوع الطيبيني ما يختلف عليه لا الضعيف ولا البطيم.